اسمع الحقيقة هذه اللي تقول لي تجيب عمين هتجي تقول لي الحقيقة اليوم. ايه ايه اسمع قال لقد لما كناش اسمع يا هي كدابة هي كدابة سمحت فيه يا استاذ روق روق شوي روق شوي. لقد فضلت أن تظن أني خنتك عن أن أخبرك بالحقيقة، وكان هذا خطأي الوحيد الذي أعتذر لك عنه، وها قد أتيت اليوم لإصلاح أمام الناس. صحيح أنا متزوج الآن، هي متزوجة ابن عمها، لكن أمرك لا يزال يهمني، لأننا حتى وإن افترقنا سنبقى أخوة. روح اسمع في يا أخي اسمع جيتي عندي أنا اسمع خلاك عجيتي عندي اسمع أنا بحاجي لعبة تتسلم منه وأجي عندي هو مش يسمح لي هو اللي خلاني يجينا هو اللي يستعدني باش يجينا مش راجل هذا اللي خلاك جيت شوفيني وسط الناس لا هو اللي عارف قصدك كيفاش دايرة هو اللي يستعدني لا خليك تجي عندي لا يمكننا تغييره أنا أكبر منها كيف هي أختي وأنا أكبر منها كيفاش هي أختي كيفاش هي اختي وانا اكبر منها قداش اكبر منها انا اكبر منها انا اكبر منها في السن كيفاش هي اختي وانا